تو دابور كنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنبداو بارتي جديده في لو كور ديالنا اللي هي الديفازاج. الديفازاج هو لا ديفيرونس دو فاز انتر او اي اي، اولا كنقدروا نقولوا بانه هو لو ديفازاج دو اي بارابور ا او. كنرمزوا ليه في هي تيتا او ناقص تيتا اي. قلنا لا ديفيرونس يعني وحده ناقص الاخرى. لا ديفيرونس دو فاز انتر او يعني نشد لا طونسيون نقص منها لا فاز ديال الكورون. دابا هنا هادي كيفاش غنخرجوها من هذوك لي فالور انستانتاني اللي كنا ديجا دوينا عليهم. يعني كتكون عندي وحده يعني او لا طونسيون ان فونكسيون دو طون كتساوي لنا هي او راسين دو يعني هذه الاو افيكاس الاو افيكاس، وهذه كامله الاو افيكاس فوق الغاسين دو راه هي الاو ماكس فو سينوس اوميغا تي بلس تيتا او، و اي دو تي هي اي غاسين دو سينوس اوميغا تي بلس تيتا اي. دابا هنايا في الديفازاج تا او ناقص تيتا اي كنمشيو نشوفو الا كانت عندي هاد تيتا هاد في اللي هي الديفازاج كانت عندي صغر من الزيرو يعني غتكون سالبه، كنقولوا بانه اي اي اون افونس بارابور ا او. يعني اي الكورون سابق ليا طونسيون، الكورون سابق طونسيون. كنقولوا بانه لا شارج اي دو ناتور كاباسيتيف. يعني اي شوفوا هنايا راه باديه لي من واحد الفالور اللي هي طالعه، و اي يلاه و او يلاه جايه بالزيرو يلاه غتبدا. هذه راه وصلت النص ديالها لا كورب راه وصلت النص بحال وصلت بحال هكا، والاخرى يلاه غتبدا من الزيرو. يعني هادشي اللي كنقولوا اي راها سابقه ليا او، يعني اي اون افونس بارابور ا او. دابا الا كانت عندي في كبر من الزيرو راه اي اون روتار بارابور ا او، يعني هاد المره غتكون عندي او اللي سابقه ليا اي، يعني اي اون روتار يعني معطله على لا طونسيون. لا شارج في هاد اللحظه كنقولوا بانها اندكتيف، يعني هذاك المونطاج اللي غنخدموا به غنلقاو فيه بوبين. هنا او كنشوفوا بانه او وصلت النص جايه من واحد لا فالور اللي هي ماكسيمال، وبالنسبه لاي جايه من الزيرو يلاه غتبدا من الزيرو. هادشي علاش كنقولوا بانه اي اون روتار. شو اي يلاه غتبدا من الزيرو، و او راه ديجا واصله للنص ديال. بالنسبه لفي كبر من الزيرو راه الناتور دي هنا غنلقاوها اندكتيف. بالنسبه للحاله الثالثه سي في الا كانت تساوي الزيرو راه اي او اون فاز، يعني بجوجهم بادين من الزيرو، بجوجهم طلعوا للماكسيموم، بجوجهم تلاقاو ثاني في الزيرو، بجوجهم نزلوا، يعني بجوجهم داروا التيرنونس بوزيتيف، كملوا بجوجهم قد الالتيرنونس بوزيتيف، وبجوجهم داروا الالتيرنونس نيجاتيف وكملوه قد. هنا كنقولوا بانها لا شارج دو ناتور ريزيستيف، يعني غنلقاو ريزيستانس. غنهضروا على الريزيستانس. بالنسبه للكاتريام كا سي في كتساوي لنا بي، مشينا وحسبنا هاد في ولقيناها كتساوي لنا بي، كنقولوا بان اي اي اون اوبوزيسيون دو فاز. لا شارج هنايا اي اون ريزونانس، يعني كتكون عندي قلنا بانه اي اون اوبوزيسيون دو فاز، يعني او مثلا راها فيها الالترنانس بوزيتيف و اي راه فيها الالترنانس نيجاتيف. ابري ان شاء الله كما قلت لكم غنخدموا لي زيكزارسيس غيبان لكم هادشي كامل، يعني هادشي غيتفهم. دابا حنا نشوفوا لا ميثود كيفاش نحسبوا هاد ديفازاج. يعني لا ميثود اللي هي براتيك، يعني مثلا خدامين حنا بهذاك لوسيلوسكوب وكيفاش غنحسبوا فيه. الميثود الاولانيه كيكونوا عندنا لي فورميل، كيكون عندنا كلشي فيهم، كنخدموا يعني كنقولوا في هي في ديال او ناقص في ديال اي. بالنسبه دابا مثلا عندنا لوسيلوسكوب هو واحد لا ماشين كيكون فيها واحد لي بوطون كنغيغليو فيها الطونسيون الكورون وكيكون فيها الكاليبر اكسيتيرا. دابا في هذاك في الا بغينا نحسبوا الديفازاج فيها كنديروا واحد لا ريغل دو 3. كنقولوا بانه تي كتكمل لي دو بي، يعني بالغاط. الا بغيناها بالدوغري فهي 360 درجه. دلتا تي هي اكس، انا هاد اكس هي اللي باغا نعرف انا، يعني دو بي فوا دلتا تي سور تي. القاعده الثلاثيه كنديروا القاعده الثلاثيه، ولكن الا بغيناه بالدوغري فهو كنديروا 360 فوا دلتا تي سور تي. قلنا بانه دو بي هي 360. دابا غنشوفوا واحد ليكزامبل بحال هكا كيكون عندنا في داك لوسيلوسكوب. غتشوفوا في البراتيك، يعني غيكونوا عندكم فاش غتخدموا لي تي بي غيكون عندكم واحد لا ماشين فيها واحد الشاشه، وهذيك الشاشه كتعطيك فيها السينيال. كتقدر انك انت سوا تكبر السينيال سوا تصغرو سوا انك كتافونسي. هذيك لا ماشين كتسمى لينا لوسيلوسكوب. هذيك لا ماشين عندنا فيها واحد السينيال، عطيني سينيال هذا مثلا طونسيون
واللي بالاحمر راه كورون. عطيني واحد دلتا تي. بالنسبه لدلتا تي راه هي ما بين القمه ديال او والقمه ديال اي. دلتا تي هي النقطه اللي كتفصل ما بين القمه ديال او اي القمه ديال اي. الكيسيون اللي طالبين منا اننا خاصنا نخرجوها هي كالكولي لي ديفازاج دو او فير اي. يعني خاصنا نخرجوا لو ديفازاج. الديفازاج كيفاش غنخدموه اون ابليكون هاد لي دو فورمول. دلتا تي راه هي 3 فوا كنحسب لو نومبر دي كارو اللي كيجمعوا يعني هذوك المربعات الفاصله ما بين القمه ديال او والقمه ديال اي. يعني الماكسيموم بحال كنهضروا على لامبليتود، اكبر قيمه كيوصل ليها هذاك السينيال. القمه ديال هذا مع القمه ديال هذا هي دلتا تي. ولكن هنا لقيت 3 ولكن راه عندي واحد لاشال عطاني هو 0.5 يعني في الكارو بالميلي سكوند بار ديفيزيون. يعني هنا غنضرب في 0.5 بما ان بالميلي سكوند غنضرب في 10 على بيسونس موان 3. فالور غتعطينا هي 1.5 فوا 10 على بيسونس موان 3 سكوند. دابا نحسبوا التي. البيريود كما قلت لكم هو الفاصل ما بين بحال كنقولوا حنا الالترنانس بوزيتيف والالترنانس نيجاتيف. كيكمل لي الالترنانس بوزيتيف ديالو وكيكمل لي الالترنانس نيجاتيف ديالو، وثاني غيبغي يبدا الالترنانس بوزيتيف. لا خاصني نحبس انا هنايا، يعني دار وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف صافي نحبس. هذا هو لا بيريود، حيت الثاني غيتعاود ليه هو نفسه. يعني ما بين هاد البارتي الاولانيه يعني هو السينيال طالع هنايا غنمشي حتى اللحظه اللي غيبغي يطلع فيها السينيال الثاني. يعني هنا هاد البوين حتى لهاد البوين هو البيريود. هنا الا حسبت لي كارو غنلقى 1 2 3 4 5 6، وبما انه 6 كاينه في الالترنانس بوزيتيف حتى في الالترنانس نيجاتيف كاينه 6 اللي هي 12. الكارو واحد فيه 0.5 غندير في 0.5 فوا 10 على بيسونس موان 3 اللي هي 6 فوا 10 على بيسونس موان 3 سكوند. دابا خاصني انا نحسب الديفازاج اللي هو اكس 2 بي. الا بغيت بالغاد غندير 2 بي فوا دلتا تي سور تي. 2 بي دلتا تي شحال هي 1.5 فوا 10 على بيسونس موان 3 سور تي اللي هي 6 فوا 10 على بيسونس موان 3. 10 على بيسونس موان 3 مع 10 على بيسونس موان 3 غتمشي، وهذه الا حسبنا الفالور ديالها غنلقاو هي بي سور 2 وهذه بالغاد. دابا الا بغينا نحسبوها بالدوغري، هذه الا درتها غندير 360 فوا 1.5 فوا 10 على بيسونس موان 3 سور 6 فوا 10 على بيسونس موان 3 هي 90 دوغري. هكا كنحسبوا لو ديفازاج. يعني كاينين دو فورمول، سواء انني غنخدمو بالغاد سواء انني غنخدمو بالدوغري. الحاجه اللي خاصكم تعرفوا بانه الديفازاج هو لا ديفيرونس ما بين الطونسيون والكورون، وخاصكم تعرفوا هذوك لي كا. يعني الا كانت عندي في صغر من الزيرو فهو عندي كتكون عندي اي سابقه ليا او وكنقولوا بان لا ناتور ديالو كاباسيتيف. ولا كانت عندي في كبر من او راه اي هاد المره هي اللي معطله بارابور ا او وكيكون عندي ناتور انديكتيف. ولا كان عندي في كتساوينا الزيرو فهما بجوجهم اون فاز، يعني بجوجهم غاديين بجوجهم يعني في الالترنانس بوزيتيف وبجوجهم في الالترنانس نيجاتيف. كنقولوا ناتور ريزيستيف. وبالنسبه للفي كتساوي لنا بي فهو اون ريزونانس وكتكون عندي اي و او اون اوبوزيسيون دو فاز. هكا كنكون وصلت معكم النهايه ديال هذا الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا. بالنسبه يعني هاد لي شارج ما تعمروش بهم راسكم، كما قلت لكم دابا غير عقلوا غير يعني كل كا وشنو فيها وفاش غنخدموا لي زابليكاسيون ان شاء الله غتفهموهم مزيان. يعني ما نقدرش نسبق لكم الاحداث باش كاع ما تدوخوا معايا. نتلاقاكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.